السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. مغترب جزائري يوجه رسالة إلى الشاب خالد، تابعوا معنا هذا الفيديو. السلام عليكم. Bon، اليوم هذا الفيديو غادي نديره للشاب خالد. Bon الشاب خالد، راني درت لك فيديو خويا، ماشي باش نشيع بيك ولا لا لا، درت لك فيديو parce que راك غلط في هذه الهضرة. حنا الجزائريين دمنا حامي، والشهداء الله يرحمهم ما كافوش باطل. خويا خالد، شوف خالد، من باب الرجولة درت لك فيديو، راني قلت واحد جوج كلمات، الله يجعل ربي يسمح لي، ونطلب منك تسمح لي ثاني. قلت لك قوطي ولا قلت لك بوهيوف، اسمح لي بلي نار قلتها، انا بلي نار قلتها، ما نكذبش عليك خويا خالد. راه عيط لي واحد ال chanteur، وهذاك ال chanteur بغيت ما تهضرش معاه، بصح c'est un grand chanteur. لا عندنا حسني، عندنا هو الشاب نصرو. الشاب نصرو عيط لي الامريكان وهضر معايا عليه، وعيط لي والد ديالي ثاني، ومانيش غلط، ماشيني كاع ما كان حتى واحد يسبني ولا قال لي راك غلط، بصح بغيت نكاكيك خويا خالد. الهضرة درت جنسية، طبر راسك، انت حر في نفسك، ترفد الاعلام تاع المغرب، انت حر في نفسك، بصح باش تقول لهم الجهة اللي غيارين، لا، كاين غير حنا جوارينهم، هذه اللي هبلت الشعب الجزائري. خالد شوف، انت جزائري، والديك مدفوني في وهران وكبرت في l'Algérie، وجابوك l'Algérie وخلقك ربي في l'Algérie، ولا دبر راسك، دير اللي تبغي، بصح السياسة ما تدخلها لناش خويا. بكل احترام خويا، راني نقول لك اليوم مولد النبوي، اسمح لي على الكلمات اللي قلتها بالرجله، ماني خايب ما والو، وراك غلط، و l'Algérie كاع على بالهم بلي راك غلط، والحمد لله ما كان حتى واحد اللي يسبني ولا قال لي، بصح جيت نطلب السماح منك على الكلمة اللي قلتها لك، يا قوطي يا بوهيو، اسمح لي، هذه fallait pas نقولها لك، parce que انا ولد فاميليا وراجل، راني قلتها لك خالد، ونطلب من الشعب خالد، لا راك غلط، معليش، الارهاب l'Algérie الارهاب قتلوا وسمحوا لهم، دير فيديو واطلب من الشعب، كاين الفلوس، كاين الكبار، كاين شوابين، خلعتهم، قول لهم غلط، معليش، يا ربي يسمح، اغلط اغلط استعرف، دير فيديو وانت جزائري خويا، راك فاهم هذيك الهضرة ما يدخلش الجزائر خويا بما مفتوحين، راك تسمح، هذه غادي نقول عليك voilà. تحية الجزائر خويا خالد، وتحية الشهداء وربي يرحمهم. نطلب الشعب صاي راكم ديروا تيك توك عليه، معليش راه غلط، راهم عيطوا لي من وهران، من فرنسا، من امريكان، معليش خوتنا الشعب الجزائري، سمو دمكم حامي، سبحوا لا ما تجيش نهضروا على خالد، تبقى بينك بين الدولة الجزائرية، نطلب الدولة يسمحوا لك خالد واطلب السماح، هذه يا خالد. انا نقول لك شكاية خالد، الهضرة اللي هضرتها تاع الاعلام ما على بالناش بها، جنسية مغربية ما على بالناش بها، بصح تاع اللي قلت لهم هذوك الغياري اللي من هيه، كاين غير حنا حجوره، شكون حداهم؟ موريتانيا، شكون حنايا؟ هذيك ما نقولهاش خويا، خطيك من السياسة، اسمح لي واسمح لي، واليوم مولد النبوي انا نقول لك اسمح لي خونا واسمح لي، انا قلتها وانا l'Algérie في دمي، وراني هنا بالروح بالدم معاها كيما حبوا خويا. هذه نطلب الشعب الجزائري يسمح لنا ويسمحوا لك، وما تجي يهضروا لي كاع في التيك توك منا راك غلط، دير فيديو خالد واطلب السماح، ومرحبا بك في بلادك الجزائر. وقبل ما وديت كي دير فيديو خالد في la fin ماذا بيك كي طلب السماح في la fin ماذا بيك قول تحية عمي شنقريحه. السلام عليكم.